السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله جميعا. معكم محمد عبيد من قناة محمد تك. إن شاء الله اليوم موعدنا مع المحاضرة 24 من دورة صيانة الحاسب العملي، واللي بنتكلم فيها عن رام انستليشن أو تركيب الرام على اللوحة الأم. تكلمنا في المحاضرات السابقة عن الميموري بشكل عام والرام بشكل خاص، الراندوم اكسس ميموري، وقلنا انه هي الذاكرة الرئيسية في الجهاز، هي المين ميموري، هي البرايمري ميموري، وهي السيستم ميموري. وحكينا على اهميتها وعلى اهمية معرفة التايبس اوف رام، انواع الرامات، وشفنا الاس دي رام والار دي رام والدي دي رام، سواء 1 2 3 وفي اللي هو 4. اليوم بدنا نعاين اللي هو الرامات على المذر بورد. يعني مثلا بين ايدينا الان مذر بورد، صح قديمة شوية، لكن انا بجيبها للاكزامبل للطلاب حتى انه يعاينوا ويشوفوا كيف الفروقات صارت. زي ما احنا شايفين هذا الرام اس دي رام. الاس دي رام إلها شطفتين زي ما احنا شايفين، هيها حتكون واضحة وبينة في اللي هو السلوت او السوكت الخاص بها، ايوه زي ما احنا شايفين. واذا دققنا النظر حنجد انه الفولتيج الموجود مفروض يكون 3.5 فولت، مش واضح كويس بس صحيح 3.5 فولت اللي هو جهد تشغيل الاس دي رام زي ما احنا شايفين. طبعا ما بتركب الا صح. في عندي بانك 2، ممكن انه اركب في الاثنين بانك. هذه اللي هي الاس دي رام بشطفتين متباعدتين. طيب المذر بورد الاخرى برضو لاس دي رام، لكن فيجر اخر زي ما احنا شايفين. الأولانية كانت بنحكي عنها اللي هو الميني الانتل الصغيرة. الآن هذه الانتل كنا نحكي عنها زمان الانتل سياتل. زود عدد البانكس الموجود، فصار عندي 1 2 3 بانك بعد ما كان 2. واس دي زي ما احنا شايفين اللي هو بشظفتين وموجودة هان. لعل يكون الفولتيج أوضح هان. هنا 3.3 فولت، هناك 3.5 فولت، يعني في حدود اللي هو أكثر من 3.3 فولت. طيب بعد هيك ظهرت عندنا اللي هي الار دي رام. الار دي رام زي مظهرات الانتل ماريفل. انتل ماريفل المفروض يكون كاتب عليها الانتل ماريفل 850. هذه بتستخدم اللي هو الار دي رام زي ما احنا شايفين، لها شطفتين متقاربتين. هي الشطفتين الخاصات فيها متقاربات. وكان بيشترط علينا زمان انه احنا اذا بدنا نركب رام في 1 بنك، في بنك واحد، انه احنا نقفل على البنك الثاني. هذه القفله اللي شفناها المحاضره اللي هو السابقة. هذا اللي هي الار دي رام. طبعا هاي قفلات على 2 بنك الاخر. طيب بعد هيك ظهرت عندنا اللي هي الدي دي رام، وكانت دي دي بدون مسميات 1 و2 و3 و4، لكن بعد هيك الدي دي اصبحت دي دي 1 زي ما احنا شايفين. صار يتحكم لك في البعد الخاص بالشطفة، هذه أبعدت شوية، وصار يكتب لك الفولتيج اللي هو 2.5 فولت. 2.5 فولت، هي أيوة 2.5 على كل بانك، 2.5 فولت. أصبح أنا ممكن لما أشوف المذر بورد بروح اللي انا مطلع على الاوبريشن فولتيج، على جهد التشغيل. من خلال معرفتي في جهد التشغيل بقدر احدد الرام اللي هي المطلوبة.
زي ما احنا شايفين هذه الاثنين ونص فولت الخاصة بالدي دي ار واحد، هي زي ما احنا شايفين. طبعا الرام ما بتركبش الا صح، يعني مش هينفع انه احنا نركبها بالعكس، مش هتركب في السوكت، مش هيظبط، فما بتركبش الا صح. هي طبعا استغنى عن الفكرة اللي في الار دي على انه لازم انا اقفل على البنك الاخر، يعني اصبح ما فيش منه الكلام، ركب رام 2 3 4 زي ما بدك، ما فيش عنده اي اشكاليه. وهذه نفس الاشي برضه، دي واحد، دي رام واحد، بس يعني اللي هو فقر اخر. هذه اللي هي ماذر بورد اللي هي انتل، هذه التشيبسيت انتل، التشيبسيت انتل. طيب زي ما احنا شايفين نفس الشيء، لكن يعني لاحظ انت عندك كان 4 بنك للرام، هنا 2 بنك للرام، تصميم حسب ما ترتقي الشركة او المصنع. زي ما احنا شايفين نفس الشيء، الفولتيج الموجود 2.5 فولت، 2.5 فولت موجود على البنك الخاص بالرام. طبعا ما بتركبش الا صح. طيب وهي كمان برضه من المظارات الصغيرة، هذه برضه بتستخدم اللي هي دي دي ار واحد، نفس الشيء زي ما احنا شايفين، برضه دي رام واحد، مفروض يكون 2.5 فولت، مش واضحة اما مظبوط، هي على 2.5 فولت موجود على البنك هذا، و2.5 موجود هان، اصبحت هذه دي ار واحد. نفس الشيء. طيب الآن مثال على اللي هو الدي رام 2 زي ما احنا شايفين، زي ما ظهر الاسوس البي 5 جي سي الام اكس 1333، ماذر بورد معروفة ويعني مشهورة. الآن بدون ما أشوف الرام والتباعد، لاحظ الفولتيج صار 1.8 فولت اللي هو الدي رام 2، 1.8 فولت. مش هيظبط انه انا اخد الدي رام 2 اركبها مثلا على ماذر بورد بتتعامل بالدي رام 1، مش هتركب نهائيا. في صار تباعد، صار عندي تباعد في الشطفة هذه الموجودة اللي بركب فيها اللي هو الرام. زي ما احنا شايفين دي ار 2 على الاسوس 1333. ماذر بورد اخرى بتتعامل مع اللي هو الدي رام 2 زي ما احنا شايفين، الانتل. بتعرف على الرام اللي بتركب من خلال اللي هو الفولتيج اللي هان 1.8 فولت دي رام 2. هي طبعا 1.8 فولت، وزي ما حكينا بنلاحظ انه صار في عندي ضمور او هبوط في الاوبريشن فولتيج، بده يوفر هو كهرباء، بده يوفر قدرة حتى انه ايش يصير في عندي هاي افيشنسي. طيب الان هي ماذر بورد اللينوفو زي ما احنا شايفين تتعامل مع دي رام اللي هو 3، دي رام 3، والدي رام 3 تشتغل على جهد
1.5 فولت. ايوه هي صحيح 1.5 فولت. دي دي رام 3. ونفس الشيء إذا أخذنا الرام هذا على 2 مش حتركب. لا يعني حتى لما الواحد بده يخطئ ويجي يركبها غلط مش حتركب، ما بتركب إلا صح زي ما احنا شايفين. طيب برضو في اللي هو مذر بورد الأزرق زي ما احنا شايفين بتستخدم دي دي رام 3. نشوف عليه الفولتيج برضو 1.5 فولت. 1.5 فولت هي موجود على البان كان وموجود هنا 1.5 فولت. حتى برضو في مذر الجيجا بايت زي ما احنا شايفين هذه المفروض برضو تستخدم اللي هو دي دي رام 3. مش واضح لهيها صحيح 1.5 فولت زي ما احنا شايفين تركب اللي هي الرام. طبعا هيك بنكون احنا طبقنا المعارف اللي حكيناها سابقا على موضوع اللي هو تنوع وتعدد الذواكر وتطورها، وركبنا كل رام حسب اللي هو المذر بورد الكومباتبل او المتوافقة معها. ان شاء الله نكون وصلنا معلومة وتمت الاستفادة. جزاكم الله خير. ما تنسوا اللايك، ما تنسوا السبسكرايب والشير، وان شاء الله رب العالمين ينفع بنا وبكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.